شاع في المغرب أنه بلد الأضرحة والمزارات وبلاد الأولياء الصالحين اللي معروفين بالزهد والصلاح والعلم والفلاح. كلنا كنعرفوا الأولياء الصالحين، ولكن قليل منكم اللي كيعرف الوليات الصالحات. الوليات الصالحات سلسلة رمضانية رافقتكم طيلة شهر رمضان المبارك، واليوم غنختتموا سلسلة بامرأة صالحة معروف اسمها في مدينة مراكش. سولنا ناس من مدينة مراكش شنو كيعرفوا على الوليات الصالحات. لا رقيه بالحمار، ولا نجمه السكراتيه، ولا عويش والكنسوسيه. هادشي اللي عرفت انا في مراكش. تيقول لك دزت من باب العوده، كاين واحد الباب، ولكن هذيك عوده السعديه ما عرفنا واش شي عوده كانت ديال شي مرا سميتها السعديه، ولا تيقولوا باب العوده. جيت تسويقة الشعر، لا بغيتي تمشي جيت تسويقة الشعر. كيفاش سميت عوده السعديه ما عرفتش شنو. واش شي عوده كانت تطرب التمه ديال شي واليه سميتها لاله السعديه، ما عرفتش كيفاش. لاله عوده الصالحه بانية المساجد وحاضنة الأيتام، اشتهرت بين الناس بحرصها على الذكر وقيام الليل. تعددت أسماء الولية الصالحة مسعودة، فالبعض يفضل تسميتها الأميرة العالمة، والبعض اختار لها اسم السيدة الحرة الصالحة. وأهل الجنوب كيطلقوا عليها لقب مسعودة الوزيتية، وفئة من المؤرخين لقبتها بعنقاء الصحراء. لكن مهما تعددت أسمائها وألقابها فإنها كتفضل لقب الأميرة المحسنة باعتبارها أم السلطان حمد المنصور الذهبي، لكن مسعودة كيبقى هو اللقب المسجل في الروايات التاريخية. إلا أن عودة هو الأكثر شهرة. يرقد جثمان مسعودة في قبور السعديين في حي القصبة داخل أسوار مدينة مراكش القديمة، في ضريح سلطاني يضم مجموعة من رجال ونساء الدولة السعدية، من قبر محمد الشيخ مؤسس الدولة إلى بقية أفراد العائلة. ولعل وجود ضريح لاله عوده في هذا الفضاء جعلها أقل ارتباطا بالدجال، كما هو حال كثير من مزارات الوليات الصالحات في مدينة مراكش. ولدت مسعودة في كنف والدها الشيخ أبي العباس أحمد بن عبد الله الوزقيتي الورزازي، وكانت منذ صغرها حريصة على اقتناء المفاخر، راغبة في فعل الخير. لاله عوده أم السلطان المنصور الذهبي، اللي ساعدها في توسيع مبادراتها التضامنية وحولها إلى السيدة الأولى للقصر السلطاني. وأجمعت الكتابات التاريخية على أن لاله عوده عرفت بقلبها الرحيم وبحرصها على الذكر وقيام الليل، وكانت كتخصص للأيتام حيز كبير من اهتماماتها، بل حملات على إقامة حفلات زفاف للأيتام واليتيمات، وشجعت الزواج من المتخلى عنهن، فضلا على اهتمامها بالعمران، لا سيما إنشاء المساجد والقناطر. وكانت كتعمل على إصلاح الطرق في البوادي والحواضر في زمن كان فيه ابنها مهتم بالفتوحات العسكرية وتقوية الاقتصاد الوطني. حين يذكر المراكشيون لاله مسعودة الصالحة فإنهم يذكرون بستان المنارة الذي كان يحمل اسم جنان الصالحة في عهد السعديين، وبعد وفاتها سماه المنصور ببستان المسرة، وبعده سمي اسم بستان المنارة. وكانت النساء كتغنى بهذا البستان لجماله تخليدا لذكرى هذه الأميرة الفاضلة في أبيات شعرية متواترة عبر التاريخ، فيما يشبه الكورال الطفولي الذي يردده الجميع دون أن يعرف أحد أسباب نزوله. أجرد ملحة فين كنتي سارحة في جنان الصالحة. توفت الأميرة لاله عوده سنة 1000 ميلادية، ولازال مكان تعبدها ماثل للعيان في روضة قبور الأشراف السعديين في مدينة مراكش.